السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الصلاة والسلام على رسول الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فيديو، هاد الفيديو العجيب. المهم مشينا للثلج، واحد المنطقة اجدير اقليم خنيفرة كيكون فيها الثلج. مشينا ما لقيناش الثلج وقلنا بما ان ما لقيناش الثلج علاش ما نلعبوش بالغيس ونوريهم الطريقة كيفاش كنا حنا نلعبوا شحال هادي بالغيس. بنينا دار ودرنا الفران ديال الطين. وهذه هي الدار من بعد ما بنيناها. المهم ما ديوش على ال finition حيت كان داك الغيس بارد بزاف، الجو بارد بزاف هنايا في هاد اجدير، وهاد الغيس ماشي المهم حرش بحال فيها الرملة ما كتحكمش فيه مزيان. المهم وريتهم كيفاش كنلعبوا حنا شحال هادي وصافي. كنا كنديروا بزاف ديال الديور، كل بنت كدير الدار ديالها فيها ماشي غير بيت واحد، بزاف ديال البيوتا والسحان وكلشي. المهم داكشي ديال الديور بحال ديال الجبل. ايوا السطح، درت السطاح والدروج ستادر دار حديدان كما قالت لي واحد الاخت. وهما داروا هاد الراس هذا داير بحال الفرعون كيخلع، يا ربي السلامة. انت الدرجة في واحد المنطقة زوينة حتى الجبل ما شاء الله، بحال هكداك دارنا حنا في الجبل، جاية في جنب الجبل. هنا ما شاء الله الغنيمات كيرعاو ما شاء الله، شحال ديال الغنم والمعاز. هاد البلاصة هادي راه شحال هادي ما شاء الله شحال كيكون فيها ديال الثلج. دابا عامين ولا اكثر ما كيطيحش الثلج بزاف، وطاح الثلج هاد السيمانة اللي دازت، ولكن دغيا داب لانه الارض ناشفة والشمس شرقات موراها، صافي دغيا مشى داك الثلج. هنايا البراد والكيسان. المهم انا كنصايب والولد الصغير كيخسر بواحد العود. ايوا هنا نطيبوا الخبز في الفران. شحال هادي فاش كنا صغار كنبغيو نلعبوا وكنديروا داك اللعب ديال بصح، كنشعلوا العافية في داك الفران وعاد كنطيبوا الخبز. هنا ما شاء الله الشمس مازال شارقه وكيبان القمر طلع. شفتو صراحة البلاصة زوينة، لعبوا فيها كره، لعبوا داروا السباق، يعني ما شاء الله البلاصة مواطيه وزوينه فيها داك الربيع بحال الكازون. هنا لقينا هاد جوج بحيرات صغيورين غير ديال الشتا كنظن، على شكل نظارات بحال تيغلمامين المعروفة الملقبه بالنظارات الاطلس اللي حطيت لكم في الصورة دابا. حتى هي راه نقصات بزاف، ما بقاش داك الخط غادي في الوسط باش تبقى على شكل النظارات. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وشكرا لكم بزاف. مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.